أهلا وسهلا بكم أصدقائي في فيديو جديد من قناتكم تعلم الفرنسية. خلال هذا الفيديو سنتعرف على كيفية تصريف أفعال المجموعة الأولى في المستقبل البسيط Le futur simple، وهي طريقة بسيطة جدا وسهلة. نأخذ كمثال le verbe parler. Le verbe parler هو فعل ينتمي للمجموعة الأولى. لماذا؟ لأنه بكل بساطة ينتهي ب ER في الأخير. وهنا سنقوم بحفظ أولا التعرف على لي تيرمينيزون الخاصة ب le futur simple، ثم سنقوم بحفظها. بالنسبة للو برونون جو تقابله AI. بالنسبة للو برونون tu AS أو AS. بالنسبة لإل أ. بالنسبة لنو ONS. بالنسبة لفو EZ. بالنسبة لإل ENT. إذن AI ثم AS ثم A ثم ONS ثم EZ وفي الأخير ENT. يجب علينا حفظ لترمينيزون التالية، هذه النهايات التي هي باللون الأحمر. نأخذ كمثال لو فيرب بارلي ونصرفه في هذا في لو فيتور سامبل، يعني في المستقبل البسيط. فنقول جو parlerai، je parlerai، tu parleras، tu parleras، il parlera، il parlera، nous parlerons، nous parlerons، vous parlerez، vous parlerez، ils parleront، ils parleront. إذا طريقة بسيطة جدا سهلة نقوم بتطبيقها على جميع أفعال المجموعة الأولى ببساطة. لكن هناك حالات خاصة استثنائية، وهي كل الأفعال أو أفعال المجموعة الأولى المنتهية ب YER أو IER، YER أو IE أو IER. فبالنسبة للأفعال المنتهية ب YER فإن Y يتم استبدالها ب I، يتم تحويلها إلى I. بينما الأفعال التي تنتهي ب IER فإننا لا ننطق خلال قراءتنا للجملة أو للكلمة أو للفعل لا ننطق E. كمثال نأخذ لو فيرب payer. لو فيرب payer ينتمي للمجموعة الأولى وهو ينتهي ب YER، فنصرفه ونقول أو قبلا نقوم كما تلاحظون باستبدال Y ب I في جميع لي برونون. فنقول جو paierai، tu paieras، il paiera، nous paierons، nous أو vous paierez، ils paieront، je paierai، tu paieras، il paiera، nous paierons، vous paierons أو paierez، ils paieront. بالنسبة للفيرب أوبلي فهو فعل ينتهي ب ER كما قلنا، وقلنا أن E لا يتم نطقها. فنقول جو قلت نقول جوبليري، جوبليري. أو تيوبلورا، تيوبلورا.
il oubliera. عفوا. فنقول j'oublierai, j'oublierai, tu oublieras, tu oublieras, il oubliera, il oubliera, il oubliera, nous oublierons, nous oublierons, nous oublierons, vous oublierez, vous oublierez, ils oublieront, ils oublieront. وفي الأخير لا تنسوا دعمنا بالاشتراك وفرصة سعيدة.